بعد ما خلصت الأكلة مالتي، سمك مقلي، طماطة، فلفل مجفف الأسود، وبقدونس وكرفس. الأفضل يكونون مجففين، بس ما عندي، هذا مفرز. وهذا مع طرشي، وهذا اللي قصيت البصل مع الخل، خليت له ملح. وهذا يوم عليه تخفيضات في هامبورغ، تصير زجاجة. وهذه خبزة المطعم ما أكلته، اللي صورت لكم الخبزة اليمنية، كلش عجبتني. الآن أحميها وناكل بيها السمك. أكيد احنا خبزنا هذا تعرفينه الخبز، وهاي احنا خبز نحميه بالفرن، شوية قرمشة، صارت شوية طرية. كانت المطعم لين حارة كانت مقرمشة. وهذا أطيب شي. وهاي السمك بعد ما هدرت عليها على واحد وغطيتها، هذا النوع كلش طيب. سلامكم العافية إن شاء الله. لا تنسونا من اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس ومتابعة القناة إن شاء الله. شكرا لكم متابعيني، جزيل الشكر.